ما الفرق بين معاني هذه الكلمات الثلاثة؟ البر والبر والبر. أما البر بفتح الباء الأرض اليابسة، عكس البحر خلاف البحر. قال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر. وقيل: إن البر من أسماء الله الحسنى. قال تعالى: إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. أما البر بكسر الباء الصلاح والخير والتقى والطاعة والإحسان. ومنه قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله. أما البر بضم الباء جمع برة من القمح، أي حبة من القمح والحنطة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.